العاده في الوقت اللي كيكون شي نزله عندي على غفله بحال هذا الشكل هذا كناخذ لها 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه. بلاتي نقيد معاك دابا غير يفيق بنادم يلقى راسو كيعطس في البلاصه ياخذ 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه وخمسه القطرات ديال الخل، 5 القطرات ديال الخل وربع بصله كبيره. السنقه اللي تنشريو عادي، الخل العادي، الخل العادي 4 معلقه ديال لا 4 بصله 4 الا كانت كبيره بصله ولا بصيله صغيره او بصله صغيره والثوم داك الضريسه ديال الثوم او حيده وحيده، درس واحد ديال الثوم ومعلقه كبيره ديال العسل ومعلقه كبيره ديال العسل، اي عسل. وكطحن هادشي كطحنو مزيان. بدل البصله والثوم كتحكم في ديك الحكاكه ديال اللي العيون ديالها كيكونوا صغار، وتحك وكدير ميلونج. فاش كتخلط هذاك لو ميلونج بعدا غير بعدا البنه ديالو ما يقدر ياكل الانسان واخا هو ما مريض ما والو. قليل اللي يتيقك البنه ديال البصله والثوم. لا غير دوقيها قليل اللي يتيقك في هذه القضيه. لا عندي واحد المراه شويه هادشي كيعيفها شويه، ولكن فاش صوبت لها النهار الاول اول مره صوبت لها هذا دقته ولا دائما كيعجبها. حتى هذوك الناس اللي كيما كنقولوا لهم معيافين شي شويه ياخذ هذه ويذوقها، وهذا الشيء غيخرج بزاف. ناخذ غير معلقه. لا ديك الساعه كتاخذ الا كانت الحاله خفتي عليها مزيان كتاخذ 2 معالق كبار. ناخذ معلقه كبيره او 2. وبالنسبه للدراري الصغار كتعطيهم معلقه صغيره كبار. وإلا كانت غير بالنسبه للوقايه كتاخذ معلقه كبيره. هذا سواء كان البرد كنعطس ولا البرد في الشاربه في الصدر ديالي ولا الكحبه. نفس الوصفه اللي كنعطي حتى الكحبه، والحمد لله كيجيب ربي عليها التيسير.